Bros. Voilà. وليد النهدي. Oui. تتحكم في لبسه مرتك ولا إيه؟ اي، معناتها اللبسه شنو؟ Ça dépend، لبسه سهريه، لبسه بحر، لبسه دار، كيفاش معناتها؟ لبسه بحر سيدي، نعم. لبسه بحر مثلا، انا ما عنديش مشكلة مرتي تلبس deux pièces. استغفر الله. شنو استغفر الله يا اخي؟ عايشين عام 30 نحن معلم، شنو لا استغفر حول. الله؟ نحن نجم عايشين عام نسالك سؤال؟ سامحني، نحن عايشين عام 2020. إيه، باهي. قبل كانت مثلا المراة تعوم سفساري، بعد تطورت شوية الامور، تقدمت، ولات المراة تعوم بروبه، ومن بعد ولات jusque إيه، سامحني. من بعد cyclisme. خليني ومن بعد نسأل. Pièce واحدة معناتها مايو. خليني بعد نسأل deux pièces. فيصل. وماشيين توا، ماشيين باش تولي pièce واحده. خليني ليش؟ نسالك سؤال خويا. باهي، قدور، هاي. انت بربي كي تفضل. مرتك تعوم في deux pièces والناس تتفرج، normal يعني ما تحس بحد شيء؟ لا يا ودي، نحكي عنده deux pièces في الدار، معناتها deux pièces. انت قال لك في البحر، قلت له normal في البحر باهي، تعوم deux pièces. بحر. فما نقصد على بحر، ما عنديش مشكله. انا انسان لازم باهي، تكون باهي، باهي، عندك انا مشكلة انسان شوية. معاصر، نتبع عصري، انت انسان قديم، هذيك امورك. مش مدخل قديم في جديد في معاصر. Voilà. كلام هذا رايو توا. نحترم اراء بعضنا. صابرين، مش عاجبك كلام وليد apparemment؟ Bien sûr ما يعجبنيش، انا راجل ما يحكمش فيا وفي لبستي. هذاك علاش يا انسه صابرين. شيء خلينا نحكي، c'est bon، ماك حكيت على هذاك علاش انت صعيب باش تلقى راجل. باهي، OK، اموري ديك نلقى ما نلقاش اموري، اما راجلي انا لبسه deux pièces عاد يقول لي البسها اللي هو، باش نلبس للناس. انت ايش تلبس؟ انت تلبس البحر؟ ليه؟ انا قلت الراجل، انا نلبس deux pièces، اما ماذا بيا كان راجلي وانا خارجه يقول لي ما تلبسش deux pièces خاطر ماشيين وفما رجال في البحر والحكاية هذه. شوف مع قدور في الحكاية ذي تو. تحب راجل محضر. نحب راجل، انا شنو؟ البس deux pièces وعم ب pièce و30 سنة اخرى اخرج دراكي.